لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك فيديوهاتنا اليومية. إذا كالعادة سيرجي راموس أختنهم، جاريث بيل مرعبهم، عدي الكرة جول، كرة جول. رافائيل فاران مشاهدينا الكرام يعطي للملوك أجمل زمان. يا عيني يا عيني، اليسارية الفرنسية قاتلة وقوية، وهذا هو فاران نجم الكرة الفرنسية. لوكا مودريتش، رونالدو يحاول التصويب، فاران باليسار وسط رياس الدار، روي باتريسيو يعاين الأذرار. أسبقية ملكية في الملاعب البرتغالية، كريستيانو رونالدو في الهدية ورافائيل فاران باليسارية القوية. مشاهدينا الكرام، واضحة لا غبار عليها، الرفع اليد اليمنى لكوانتراو، قرار سليم من الصافرة الاسكتلندية لويليام كولوم. سبورتينغ الآن قريب جدا من تعديل النتيجة بفرحة جورج جيزر. إذا نتابع كيلور نافاس مع أدريان سيلفا كابتن فريق سبورتينغ، هل يقدر على التعديل؟ يتقدم أدريان سيلفا، التصويب جول، هدف التعادل لسبورتينغ. التاريخ من جديد يقول وأن ريال مدريد لا يفوز في هذا الملعب جوزي الفنادي أمام فريق سبورتينغ. المباراة الثالثة ويعود التعادل بعد أن كان الريال متقدما ب1-0. زين الدين زيدان يشحن المعنويات، التعادل كل شيء يصبح ممكن. نذكر مشاهدينا الكرام أن التعادل يؤهل ريال مدريد. الريال سلطان اللعبة الشعبية في انتظار النجاح مرة أخرى للمرور إلى الدور ثمن النهائي للمرة العشرين، والجول رائع. كريم رنيم هو نجم الكرة الفرنسية بجواب قوي وشديد اللهجة لديدييه ديشان. صمت رهيب يقيم على مدرجات جوزي الفنادي. نهاية الأحلام بالنسبة لسبورتينغ. هذه الكرة السريعة من كريم بنزيما بالراس، ما يعرف سرها كان الفرنسي بقوة رهيبة يغالط روي باتريسيو ويجيب هدفه رقم 48 في الويفا الشامبيونز ليج. الريال يرجع يكتب التاريخ، لأول مرة يحقق الانتصار في ملعب جوزي الفنادي. زيدان، حرارة التصفيق، أدريان سيلفا، معنويات. لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك فيديوهاتنا اليومية.